وعندما يشاهد الأساتذة والدكاترة الذين يحضرون في هذه المناظرات من شتى أنحاء العالم فيتحيرون بأن هؤلاء الطلاب العجم حضروا من البلاد من دولة باكستان، دولة عجمية لا علاقة لهم باللغة العربية، ولكن لغتهم جيدة وهم متقنون بنطقها. يوزع الفرق على فئتين، فئة للناطقين بالعربية وفئة للناطقين بغير العربية. وهناك يشارك في هذه المناظرات من أكثر من 60 دولة الفرق من الجامعات العصرية ومن الجامعات الدينية. والآن معنا الشيخ الدكتور المفتي رشيد أحمد خورشيد. وقبل أن أدعوه إلى المنصة أذكر لكم بأن الشيخ له باع طويل في المناظرات، والشيخ قد أدى دور الحكم في مناظرات الخارجية. كما تعلمون أن طلاب معهد الرشيد العربي يتساهمون في المسابقات العالمية، مسابقة المناظرات، مسابقة المقالات وغير ذلك. فالشيخ أدى دور الحكم في قطر، في تركيا، في عمان وغير ذلك من الدول. فالتمس من سماحة الشيخ الأستاذ الدكتور رشيد أحمد خورشيد أستاذ بمعهد الرشيد العربي أن يتفضل ويلقي كلماته الطيبة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي الكريم أفضل الصلوات وأتم التسليم. أما بعد، أولا أرحب بالضيوف الكرام وأتقدم بجزيل الشكر لفريق العمل الذي قام بالعمل وبذل قصارى جهوده في تنسيق هذا الحفل وتنظيم هذا الحفل، فبارك الله في جهودكم. وأنا أريد أن أقدم نبذة تعريفية عن معهد الرشيد العربي، وخاصة عن المسابقات، وبأخص الخصوص المسابقة حول المناظرة التي يشارك فيها الطلاب من جامعة الرشيد. قد شارك طلابنا من جامعة الرشيد في المنعقدة في قطر وفي عمان وفي تركيا، ولا زالوا يشاركون في هذه المناظرات. فمعهد الرشيد العربي قسم خاص بجامعة الرشيد التي تدرس فيها نفس درس النظامي الذي يدرس عندنا في الجامعات والمدارس الدينية، لكن الدراسة كلها بالعربية. وعندنا هنا في المعهد نشاطات وفعاليات دراسية ومنهجية ولا منهجية التي تساعدنا في تنمية مهارات الطلاب حول اللغة، حول الدراسة، حول المواد الدراسية، وحول أنشطتهم المختلفة. فمن تلك المسابقات التي تنعقد في رحاب جامعة الرشيد مسابقة حسن التلاوة، ومسابقة حفظ الحديث، ومسابقة الخطابة، ومسابقة المعلومات العامة، ومسابقة المقالات، مسابقة الأشعار، وخاصة مسابقة المناظرات. والهدف من هذه المسابقة تنمية مهارات الطلاب في الحوار والمناظرة والمناقشة بأدب واحترام وموضوعية، حتى يكون قدرتهم على الدفاع عن رأيهم والرد على الآخرين بالحجة والبرهان. وها هنا في معهد الرشيد في جامعة الرشيد ينعقد ها هنا كل خميس حفلة خاصة لتعلم وتعليم أسلوب فن المناظرة حسب المستوى العالمي للمناظرات. وكما ذكرت لكم سابقا أن الطلاب من جامعة الرشيد قد شاركوا ولا زالوا يشاركون في هذه المناظرات العالمية. وهناك عندما يحضر الطلاب من جامعة الرشيد فيوزع الفرق على فئتين، فئة للناطقين بالعربية وفئة للناطقين بغير العربية. فالطلاب المشاركون من جامعة الرشيد عندما يشاركون في هذه المناظرات فبعد أن يختبروا يتم اختيارهم في الفئة الناطقين باللغة العربية بسبب
أنهم يجيدون النطق ويحسنون النطق باللغة العربية. وهناك يشارك في هذه المناظرات من أكثر من 60 دولة الفرق من الجامعات العصرية ومن الجامعات الدينية، ولا يتناظر الطلاب في هذه المناظرات على موضوعات دينية مثلا رفع اليدين أو الجهر بالآمين. ليست هذه هي الموضوعات التي يناظرها ويناقشها الطلاب، بل الموضوعات كلها تتعلق بالصحة وبالسياسة العالمية والداخلية والأمور الأخرى. وفي هذا لا يكفي للطالب أن يكون متقنا للغة فحسب، بل لا بد له أن يكون متقنا للمعلومات عن الصحة وعن السياسة العالمية والداخلية وما يجري في العالم، حتى يكون على أهبة الاستعداد. والحمد لله عندما ذهب الطلاب وشاركوا، فهناك طالب حصل على أفضل متحدث خامس على مستوى العالم، أفضل متحدث خامس على مستوى العالم في المناظرات العربية لفئة الناطقين بالعربية. وكلما يذهب ويشارك الطلاب من جامعة الرشيد فهم لا يمثلون جامعتهم ولا يمثلون مدرستهم فحسب، بل يمثلون دولتهم. وعندما يشاهد الأساتذة والدكاترة الذين يحضرون في هذه المناظرات من شتى أنحاء العالم فيتحيرون بأن هؤلاء الطلاب العجم حضروا من البلاد من دولة باكستان، دولة عجمية لا علاقة لهم باللغة العربية، ولكن لغتهم جيدة وهم متقنون بنطقها. فهذا فخر لنا وفخر لدولتنا ولجامعتنا ولعلمائنا ولشعبنا، وهذا ما نريد أن ننشره ونسعى لنشره في الجامعات الدينية وفي الجامعات العصرية كلها. وكما أن هذا يقوي الطالب في المناظرة والمناقشة والحوار، كذلك يقوي لغته. وعندما يتقوى لغته ويتقوى دلائله، فهذا شعار المناظرة: مناظر اليوم قائد المستقبل. عندما يتناظر اليوم يكون قائدا في المستقبل ويعرف أساليب المناظرة. هذا ما يجري عندنا في هذه الأيام حول تسجيل المدارس في الوزارات المختلفة، فيتناظرون ويتناقشون على مواقع التواصل الاجتماعي، ولكن معظمهم لا يعرفون آداب المناظرة والمناقشة، حتى لا يريد أن يتعرف على رأي الآخر. فهذا لابد أن نعلم ونعرف الطلاب فن المناظرة، كيف يتناظر العالم، كيف يتناظر الطالب، كيف يتناظر العالم. فهذه هي المسابقة التي تنعقد في رحاب جامعة الرشيد وكذلك على المستوى العالمي. تقبل الله جهود أساتذتنا وخاصة أستاذنا الكبير المبجل المفتي عبد الرحيم حفظه الله تعالى ورعاه، فهذه كلها بسبب جهوده. يعني هذه جهوده المثمرة. هو دائما يشجع الطلبة ويحرض الطلبة على التكلم باللغة العربية وعلى هذه المسابقات والمناظرات. يعني تشجيعه كالبنزين، تشجيعه كالبترول في السيارة. فهذا التشجيع يعني يحرضنا على أن نتقدم ويتأهل الطلاب على المستوى العالمي. فبارك الله في جهود جامعة الرشيد وأساتذة جامعة الرشيد، وشكرا لكم مجددا للضيوف الكرام القادمين على حضوركم هذا الحفل. وحضوركم هذا يعكس اهتمامكم وحبكم للغة العربية، وشكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.